هي هي يا سبونج بوب، انت الان راح تبقى معي الى الابد، وراح تعلمني انا وين وايش يعني مدينة قاع الهامور مستر سلطع، ماشي؟ ايه لا ما بدي، لانه انت شرير، انا ما بحب الشر. شايف لساني اللي موجود بداخل فمي؟ انا إيه؟ راح اكلك فيه. يا ويلي، ما بدي ما بدي، انت شخص مش طيب، انت واحد شرير، راح تدمر المدينة. راح تعلمني ولا انا اخلي هذا القارب يدعس على راسك يا سبونج بوب؟ ايه والله انك انت واحد شرير، خلص راح احكي لك، بس انت راح تموت اول ما يشوفوك مستر عضلات والابطال الموجودين هون. ها ها ها، ما بتعرف مين انا. هي اركب معي في قاربي سبونج بوب، يلا. انا وين حاليا؟ دلني دلني، انا قفزت في البحر وسقطت في هذا المكان. ايه انت الان موجود في غابات الهولندي الطائر، في غابة الاشباح، لازم تطلع للاعلى علشان تروح الى المدينة. اوه، الى الاعلى من هذا المكان. وي، من الذي هنا؟ ايه خلينا بعد، خلينا بعد. اوه وبا، مثل هيك. يلا لازم الآن تتقدم إلى قدام وراح تطلع من هذا المكان، أنت واحد شرير. أوه، شو هذا الصاروخ؟ هذا الصاروخ راح أدمر فيه العالم. إيه لا، صاروخ ساندي هذا اللي بتطلع عليه على الكرة الأرضية، أما أنت شرير كيف جيت لعنا كيف؟ هي سبونج بوب بدك مساعدة؟ ساعدوني ساعدوني. ما في حدا راح يساعدك، انت راح تبقى معاي. خلينا انا ادعس انا هذولا المحرات. والله انك شرير انت، وين بدك تروح احكي لي؟ والله لا خليهم يضربوك ويقتلوك. هاي منزلي، منزل الاناناسي. انت عندك هاي الصدفة بعرفها، راح ادخل داخل منزلك، بعرف هاي الصدفة لما تكبسها بيجوك عريس البحر والكلب الصغير. ايه لا تحكي عليهم مثل هيك، هدول هم اللي بيساعدونا هون، اما انت واحد شرير شرير. انا الان راح اكبس هاي الكبسة. هي لا، مين بده مساعدة؟ انا هو عريس البحر. هيني قادم اليكم. ساعدوني. لا لا لا، ليش انت مثل هيك؟ هيني رايح عليهم مفرجيهم اني انا خاطفك يا سبونج بوب. ايوه فرجيهم، بس هم راح يساعدوني لانهم بيعرفوا انه انت شرير. ولا راح يقلوا بيضة، انا راح افرجيك اني انا راح افوز فقط عليهم. تعال معي تعال معي. انه شيء حلو. اوه بدي ادخل، تفضل. ايوه هي مرحبا. ايه شو اللي صاير؟ شو اللي صاير هون؟ مين هذا؟ مين هذا؟ طلعوه برا، طلعوه برا، شكله مرعب جدا. مين هذا يا سبونج بوب؟ هي ساعدوني، هذا اسمه فينوم الشرير، وهو قاتل وما بحبنا، ما بحبنا، جاي يدمر المدينة. انا حجيت عشان احكي لكم اني خطفت سبونج بوب. هي تعال لهون، هي تعال. شايف؟ يا شرير يا شرير، والله انت راح تاكل ضرب. هاي المدينة انت ما راح تأذي فيها حدا، هاي مدينة الطيبين. هاي مدينتي انا، مش مدينة الطيبين. خليني انا اجي هون، انا لازم اني ادور على اي احد. شوف يا عجوز، مرحبا يا عجوز. اوه شو هذا؟ مين انت؟ ليش هيك شكلك؟ انت شكلك مقرف، لونك اسود ومثل المجانين. شو هذا القرف؟ روح. هي هذا زوجك، مش لاقي الا تتزوجي هذاك، تزوجيني انا عشان اكلك. هي توقف توقف. يا خربت لي عيوني يا شرير، والله لا فرجيك، راح اشكي عليك لمستر عضلات. لا تشكي لي على من وكان، خليني انا الان اجي هون. مين هاي؟ مين هاي سبونج بوب؟ مين؟ ايه هاي اسمها لؤلؤة، وهي بنت مستر سلطع. اوه بنت مستر سلطع، مرحبا لؤلؤة، بدي اساعدك في مهمتك. اوه انا بدي بيتزا، انا بدي بيتزا. والله هذا الشرير لا يكسر لك راسك، لانه هو ابو عضلات وهو ملك هاي المدينة. انا بدي اوزع البيتزا حاليا، لكن مش رح اروح بالقارب، رح اروح بالصخرة عشان ادعس الجميع. يا شرير بدك تروح بالصخرة كمان؟ والله انا بفرجيك، اول ما نوصل عند مستر عضلات رح اشكي عليك لإله. مستر عضلات، قلت لي مستر عضلات؟ انا نعم. بعرف كيف هعلمك مين بتكون، ماشي؟ ما بتقدر تسوي اي شيء، بتحداك بتحداك. يلا اذا انا حين وصلت انا على موقع مستر عضلات، خليني انا اجي على هذا المكان مثل هيك مثل هيك. مستر عضلات ساعدني، هذا واحد شرير بدي يدمر المدينة يا مستر عضلات. شو اللي بتحكيه انت؟ مجنون شيء؟ هي هي سبونج بوب، هي بدك ايش؟ بدك يا مستر عضلات؟ ايش يعني بدك تدمر القاع الهامور؟ لا طبعا انا راح اعطيك بيتزا. لا ترد على سبونج بوب. اوه اذا هات هات بيتزا. ياي يا مستر عضلات ساعدنا، هذا واحد شرير. بيتزا بيتزا بيتزا. شايف؟ يا وين نسي حاله بعد البيتزا. نعم نسي حاله بعد البيتزا. يلا خلينا افحص مين هاي، شو اسمها؟ ايه هاي مدام نفنيخة. خلص انت واحد شرير، بطلت احبك انت. انا اصلا بكرهك من يوم يومك، انت متى حبيتني؟ متى؟ انا ما بحبك. يلا طيب ما بتحبني، اذا انا راح اروح اكمل توزيع البيتزا اللي عليها السم، انا حطيت سم فيها. راح تقتل يعني السكان اللي بتعطيهم عريس البحر؟ اكيد راح اقتل عريس البحر والكلب الصغير. راح احكي لهم ما ياكلوا. هي لا تاكلوا لا تاكلوا، هذا حاطط فيها سم. صرت باع بيتزا. تفضلوا بيتزا بالمجان. لا تاكلوا. لا يا سلام. اوي. سامع سبونج بوب؟ يا ويلي والله حرام، حرام اللي بتسويه. لا مش حرام، حلال حلال. يا ويلي انا راح ادمرك، راح ادمرك، انت واحد شرير. يا شنكيز ويا هذول كمان. وي سبونج بوب، هيك بكون انا سممت جميع سكان قاع الهامور. يلا الى اللقاء. اهرب اهرب. تعال لهون والله بدي اكسر راسك، تعال لهون. مضحك. اهجم عليه. ايه شو هذا؟ هذا كيف ما ماتش؟ اهرب يا فينوم. هيني انا هربت في هاي السيارة، ولك ليش شكيت عني؟ ليش؟ هي انت هيني جبت لك شرطة قاع الهامور وبتلحق وراك الان، لازم تاخذ عقابك. وينهم؟ مش شايفهم. هجوم! اهرب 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 اهرب. خليني اهرب، لسه ما خلصتش منكو انا، لسه ما خلصتش منكو انا. شايف كيف؟ هيهم قادمين علشان يكسروا لك راسك يا شرير. هيهم وراي وراي وراي، وين لازم اتخبى؟ سيارتهم اسرع من سيارتي بكثير، انا لازم اتخبى في مقرمشات سلطع. بدي اشتغل مع مستر سلطع. هيك ما تجيب سيرتي ماشي؟ مستر سلطع. اوه يلا يلا. هي سبونج بوب. ايش بدك؟ ايش بدك مستر سلطع؟ لا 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 تشغله، لا تشغله مستر سلطع. انا جيت عشان اعطيك الاموال، انت بتحب الاموال كتير كتير صح؟ اوه نعم نعم، انا بحب الاموال كتير كتير. هات اموال. بدي اشتغل عندك بالمجان صح سبونج بوب؟ ايه نعم نعم، بدي اشتغل عندك بالمجان وراح اوزع سم فيهم. يا شرير انت راح تاخذ عقابك، انا متأكد. لا ما في عقاب للأشرار. من أمين العقاب أساء الأدب. يلا هيك بلشت تحط، اشوف كيف شو بدك تسوي، اشوف. يلا هيني وضعت ال burgers، وهيني الان راح اطعميهم الطعام الفاسد اللي في داخل. wow يا سلام، لذيذ جدا جدا. اخ لا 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 اخ، هيا بموت. ايش اللي جالس بصير؟ عبول الدنيا مصاري، بدي مصاري، انا بدي فلوس. يلا فلوس وانت قاعد بتسمم في السمكات. اوه steering جميل. يلا يلا، مين بده مين بده برجر؟ تعال افتح بقك. اوه مثل هيك. شو هذا؟ في عندي شكاوي انا هون، ليش؟ ايه شكلك يا ويلي. هاي فينوم، بنصحك تطلع من هذا المكان، بنصحك تروح من هون قبل ما اناديلك الشرطة، لاني انا خلص غضبت منك، غضبت. اهرب يا فينوم. ايه انا اسف يا شرطة، والله مش انا اللي شغلته، شغل نفسه لنفسه. يا سلام يا سلام. فينوم. اهرب يا فينوم.